يا جماعة, allez-y. Coach, une fois de plus, un match plein, même s'il a été un peu trop physique aujourd'hui. Une belle victoire là. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم، أزول. Effectivement, je m'attendais، انا كنت نستنى باش تكون مقابله صعبه. نعرف يعني طريقه اللعب تاع مولوديه وهران، ولكن ما كنتش نستنى باش نلعب الشوط كامل ب10 لاعبين. هذه اللي زاد صعبت لنا الامور اليوم. نظن باللي حضرنا المقابله، حضرنا على كل حال كما ينبغي. اللاعبين نظن باللي رغم كانوا ب10 ما بانتش، شفنا باللي كل لاعب كان يهاجم ويدافع في نفس الوقت. ما كانش اللي كما يقول الاخر ما دارش الدور تاعو، كاع داروا الدور تاعهم، طاقم الاداره، و comme d'habitude الجمهور تانيك كان poussانا باش ما ننساوش روحنا. الجمهور تانيك، attention، عنده دور كبير. وين جينا même في deuxième mi-temps à 10 مازال يشجع ويمد هذيك القوة للاعبين. حنا مع الاول درنا يعني خطه اللي لعبنا بها 2-0. في الشوط الثاني ولينا نلعبوا بقلب هجوم واحد ونروحوا من اللور، وهذه اللي قلنا راح يمدوا مولودي وراح تمد كلش، ما عنده ما يخسر 2-0، ولكن les contres يولي عندهم معنى كبيره، وهذيك اللي خلاتنا يعني جبنا مخالفات ودرنا contre وقريب زدنا ماركينا. Le plus important، نظن باللي اليوم درنا كيما قلت un match plein، 4-0 مليحة لل moral، مليحة لل goal average، مليحة ل 10 ايام، 12 يوم اللي راح نريحوا فيهم. كنا مدينا programme وين راح نعطوا لهم غدوه ان شاء الله نونطرينيو، ما عندناش وقت، ونعطوا لهم راحة تاع كاين اللي يدي نهار، كاين اللي يدي يومين، باش نحضروا في احسن ظروف. 4-0، bon moral، je pense باللي victoire méritée. يعطيهم الصحة كلاعبين ولا الطاقم اللي كان معايا، parce que انا نظن باللي كي تربح 4-0 واللاعبين كاش اللي demanda يخرج، اللي شفتو باللي خدم اكثر من خوه اللي خرجتو هذا. نقول باللي يعطيهم الصحة ثانيك المحضر البدني، يعطيه الصحة على المدرب تاع الحراس اللي شفنا ثانيك اليوم الحارس الثاني troisième، à chaque fois يدير ماتش يخرج يعني لاباس. كل واحد، انا درت خدمتي، المساعد الرايس ثانيك دار خدمته وين هضر مع اللاعبين وحفزهم، حاجة مليحه. الجمهور réponda présent رغم اليوم jour semaine، كان لي بالك كنت خايف منها. انا نوجه لهم نقول لهم يعطيهم الصحه، قلت بالك jour semaine ما يجوش. Effectivement كانوا مولودية وهران ثاني يعني داروا مجهود تاعهم، لعبوا كره نظيفة باللعب تاعهم اللي احنا ثاني كنا خايفين، surtout في les balles هذوك و les balles arrêtées تاعهم. Coach, le métier d'entraîneur est très difficile. À la mi-temps, vous menez 2-0, vous perdez un joueur sur un coup malheureux, stupide, il faut le dire. Vous n'avez pas douté à ce moment? والله غير doute non, mais j'étais énervé parce que sincèrement un geste كيما هذاك ما قبلوش. والله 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 ثلاث مرات غير في ال vestiaire possible جبد n'importe quel joueur دركا تجيبو. والله غير تكلمت معاهم، كونوا bien motivés، تكون agressif مع ال ballon et cetera، mais plus que ça non. Malheureusement, bon، نقول باللي sûrement il a regretté geste تاعو ويتحمل مسؤوليته، وانا personnellement ما راح ندير له والو، يعني il va perdre sa place. Mais une chose est certaine، درت déclaration السمانه اللي فاتت، قلت لهم les places كي يدخلوا les joueurs اللي كانوا ماشي qualifiés و les blessés يولوا على بالك تنوض بكري seront chers. Alors درك اللي ما profitاش باش يركز روحو وي gagne une place de titulaire يا خويا، واللي يخرج هكذايا تانيك يتحمل المسؤوليه، ولكن ما راحش نطيح عليه ونقول لك باللي non، carton rouge صرات des grands joueurs. اتنرفا، il aurait dû maîtriser les nerfs تاعو. وان شاء الله انا ليا ان شاء الله طلب سماح ويزيد يطلب سماح لل joueurs دركا. هذا هو ال football، لازم الانسان يستعرف بالغلطه تاعو، وحنا on est là ماشي باش نتيريو على اللي غلط ولا، au contraire نزقيو عليه كوليدنا، وكما ممكن لازم نلقاو les paroles باش نزقيو عليه ونزعفوه شوية ثاني كي نزقيو عليه en même temps sans le toucher ولا le blesser. شيخ، شفنا اول مقابله تاع اللي ادى الشوط الثاني رائع، شغل غطى المشكل تاع اديس بخروج القاسم. الحمد لله احنا عندنا اول مقابله. يعني كمدرب، يعني بصراحة عمري ما شفته يلعب من الاخر، انا jamais شفته يلعب. كنت حاب نشوفه في match amical، كنت راح نلعبوا مع les espoirs، ولكن واش عطاوني عليه قلت ال profil هذا هو اللي يليق بيا اليوم deuxième mi-temps، parce que انا en toute sincérité صار الله غالب انا مخدوم هكذا، نهضر لك ما نكذبش وما نزوخش. سقسيت عليه بزاف وزدت سقسيت عليه اليوم، est-ce que vraiment يدير ال rôle واش راني نحوس surtout défense. قال، قلت له ارواح، voilà، تكل على ربي. وهذه هي النية اللي رانا نخدموا بها، directeur sportif، manager، entraîneur، président، joueurs et surtout l'avis تاني تاع les capitaines d'équipe. انا نمشي هكذا يا اخو، انا ماشي زورو، انا ماشي نعرف ندير كلش، انا نسقسي، والحاجة اللي ما نعرفهاش نسقسي، parce que علاه انا ما نعرفكش نسقسي. بصح في l'entraînement راني نشوف باللي عنده هذيك la grinta، c'est un bosseur، c'est un milieu récupérateur اللي vraiment يريكوبيري وكذا. الحمد لله اليوم نقول باللي il a gagné des points، وانا اليوم نعرف واش يسوى. Coach, vous avez aujourd'hui le résultat d'aujourd'hui nous permet de dépasser, d'abord de laisser un petit écart avec le Paradou. Aujourd'hui, vous dépassez Magra, qui reste bon concurrent pour le maintien. احنا والله ça fait toujours plaisir quand tu gagnes، ça fait plaisir كي ما تنكيسيش، et ça fait plaisir كي تربح ne serait-ce qu'une place. اليوم جيت انايا premier match، كاين واحد فيكم هنا سمي فاتت قال لي، posa لي question، قال لي، قلت لنا après les trois matchs بداو تحاسبوني في لامسيو، نسيت شكون هذاك هنا هاوليك، نقول له انا قلتها هكذا، ça veut pas dire حاسبوني، c'est-à-dire تحاسبني، non، انا قلت باللي من لامسيو normalement تحاسبوا، تبان بالك واش درت في trois matchs، نولي نعرف اكثر، وممكن وكانت قادر ما تبانش. بصح انا ما انا نتحاسب ماشي غير في لامسيو. اليوم je pense باللي نتيجة عريضه، ما نجمش نقول لك هاي نتحاسبوا. انا نقول الحمد لله كانت عندي واحد الثقه، قلت لو كان نربحوا les matchs لامسيو ان شاء الله نكون عندي les données في يدي ونعرف كيفاش نسربي الكارطه. اديس لعبنا اديس، عرفنا وانا خاصة الكلمة الاخيرة تولي ليا، كيفاش مديت النصائح تاع اللاعبين وين لعبنا ولينا شوية اللور، غلقنا يعني اللور وال milieu، وقلنا يلزم نكونوا عندنا des contres rapides كيما درناهم مع البيض. الحمد لله 7 اهداف في زوج مقابلات. انا نقول الثقة تنجم تولي للاعبين هذو، والمحاسبه ماشي درك، وال classement ما نحسبني حتى فريق. نقول الحمد لله قد ما نخليه تحت des équipes و les points tant mieux، mais الحساب انا قلت لكم la dernière fois في les quatre derniers matchs تم يولوا ماشي غير الحساب، يكونوا حوايج واحد اخرين فوق الحساب. Coach, Radio Tiziri, on vient de vous voir de Paris. Félicitations pour le match. Vous avez dit que vous n'avez pas douté quand vous étiez réduit à 10. On peut dire que vous avez formé une armée de cette équipe dont le général est M. Bouzidi. Non, je n'ai pas douté. J'étais un peu énervé par rapport à l'expulsion, mais j'avais confiance aux joueurs. C'est pour ça que j'ai dit, j'ai pas douté. Pourquoi? Parce que chaque joueur a fait le double travail. À partir de là, on était presque 12 بال public, hein, pas 11. Alors, c'est pour ça que je me suis dit, les joueurs, ils vont doubler l'effort. Effectivement, chaque joueur a doublé. C'est pour ça que j'étais confiant. Pas le doute, mais un peu énervé. J'aurais aimé ne pas perdre un joueur pour ne pas prendre de risque. Éventuellement, moins un, minimum, deux matchs. Ce qui fait, non seulement concernant le match et les prochains matchs. Mais une chose est certaine, ça c'est la confiance par rapport aux joueurs. À 10, même à 11, le doute, je pense que je l'ai toujours évacué. Surtout quand il s'agit des problèmes internes, tout ce qui est prime, tout ce qui est paye. À partir de là, يقدر الانسان يدير un faux pas و le doute يستالي. Une fois installé, يلزم rapidement تعاود في match, في la mi-temps, في la fin, في اي décision, et cetera. Je pense بلي j'ai su gérer le moment difficile. Monsieur Bouzidi. نقدروا نقولوا انه ال championnat ضمنت البقاء بنسبه 80%. ما هي اهداف المدرب بوزيدي والاداره الشبيبه في قادم الجوله؟ لا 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 لا، مازال ما ضمننا والو باش نفهموا مليح. Au contraire, درنا خطوه للقدام, c'est-à-dire وين رانا حابين نوصلوا خطوه برك. يعني نقول ان شاء الله، ان شاء الله من فمك ربي اقرب وقت نديروا خطوه كبيره ونضمنوا ب 80 نهار نضمن ب 80% نقولها لك. Mais اليوم, par respect les équipes وانسان يكون رياضي وال football وشفتوا النتائج تاع البارح, n'importe qui ينجم يدير nul مع n'importe qui, n'importe qui ينجم يربح مع n'importe qui. كاين اللي يجيبوا النقاط لبرا. انا نعطيك على سبيل المثال، انايا نقول الحمد لله quel que soit résultat, surtout لبرا كي ندي نقطه نقول الحمد لله ولا ما ديتش, normal. Le plus important, c'est اللي راني نتقدم، انا نقول انا افونسيو. Coach, la communion supporter Bouzidi. Nous avons apparemment le message que vous avez adressé hier, il est bien parvenu puisqu'aujourd'hui les supporters ont eu un comportement un peu plus exemplaire. Ça, c'est une très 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 bonne question parce que علاه moi personnellement قلت لك ونعاودها, je suis sincère, j'ai oublié de signaler. Effectivement, je remercie beaucoup le public. À partir de là, تمرك باللي autant qu'entraîneur كان complicité بيني وبين les supporters. هادو c'est pas des supporters، نقولها لهم نتوما ماشي des supporters، نتوما راكم la famille. الدراري هذوك خاوتي كاع وكاين اللي بالك كبيره وبابا، كاين اللي خويا، كاين اللي نقول لك حاجه كي يرحم باباك. دوك هاد الشعب يستاهل كل خير. مانيش ندير politique. قلت لهم يا جماعه كاش fumigène؟ ما كان حتى fumigène، الهضره الزايده ما كانش، حجره ما كان. يعني انتم تستاهلوا كل خير. هم سمعوا وهذه الروح الرياضيه ليا برك ليا للفريق للناحيه. الناس تهضر علينا، الناس هم يشوفوا فينا الاجنبيين. اليوم كي تشوف انكوراجاو ويشعلوا les portables تشدوا هذاك l'ambiance، نقول لك حاجه هاو حقهم parce que انا داروا لي قيمه وقيمه كبيره. وانا قلت لهم انا برجل وحده نمشي معاكم. يا اخي تسمعني في la grippe وكذا، اليوم راني 200% كيما يحبوا parce que هذا ال public على بالو علاش جيت. انا ما جيتش على جال بالك حوايج اللي الناس تهضرهم. Non, ما كان ni contrat ni اموال جيت ندي حقي كيما يدوا الناس et encore. ولكن الناحيه هذه يعني نظن باللي تستاهل كل خير، فريق كبير علينا وهما يستاهلوا. C'est pour ça اللي انا je me donne à fond. كل يوم نخرج مبحبح ما نجمش انا نهضر parce que علاه نمد برا. تشوف برا كي يحكموك الناس هادوا وتشوف la réaction تاعهم يا خو هادوا. انا نقول لهم اليوم ال geste اللي درتوه وسمعتونا وكثر خير الناس اللي قالوا لي جوز ال message. وهما كانوا في المستوى. احنا ربع ك techniciens لقينا الخطة وربحنا بربعه، وهما لقاو la meilleure formule باش جوزوا ال message وما كاين والو في ال tribune. Bravo. Coach، اليوم لعنة الاصابات تطارد كما يقولوا القائد السويد. اليوم يعني غادر مصاب، c'est la troisième fois في هذا العام، يعني مصاب. ان شاء الله ما تبعدش على الميادين كثير. اش تقول على الاصابات تاع السويد في كل مره يعني؟ انا على كل حال ما على باليش واش عنده، هذه الحاجة الاولى، parce que انايا صرا لي ال coup هذا juste après deuxième coup carton rouge، ولكن قعدت serein، قعدت يعني calmيت روحي ولقيت واش من الحل نديرو تاع سويد ولا تاع وقاسي، فهمت؟ نقول باللي ان شاء الله الاصابة ما تكونش خطيره، parce que apparemment على حساب واش demandيت وليت c'est ماشي الاصابة القديمه، ما عندها حتى علاقه. نقولوا عندنا 12 يوم يبدا يدير les soins تاعو، ونحبوا ولا نكرهوا، كي تهضر على سويد تسمى c'est capitaine d'équipe، c'est une pièce اللي نحسبوا بها، ونتمناو له ان شاء الله ما تكونش حاجة خطيره. تألق بوعالية ثاني واش جات المرة الثانية على التوالي، وثنائيه تاع بوعالية، واش تقول على ال niveau تاع بوعالية يعني؟ انا الحمد لله، بالك بوعالية نقول لك باللي كاين واحد la complicité انا وياه من 2018. اليوم بوعالية libéré، tant mieux pour lui، pour l'équipe، فهمت؟ Tant mieux لصحابو، tant mieux بال public. هذا libéra كاع ال public كي marquer لك but كيما هذا، كي libérيك و libéraنا هنا، parce que à 2-0 ما كنتش مهني، à 3-0 نقول لك تهنيت، ونقول له ربي يستر الطفل هذاك. هكذا يا جماعه. Merci coach.